نشارك معكم اليوم زوينه بزاف. الناس اللي فيهم مرض السل، الناس اللي فيهم الكحه، الناس حاشاك اللي كتكون فيهم حاشاك التنخيمه، يعني تتصفي الصدر مزيان. الناس اللي تيكميو، الناس اللي كيكميوها البنات مزيان يشربوها، يعني زوينه البنات، والله الا زوينه البنات. داوموها. المهم راه ما قديتوش ديروا بالاقل سيمانه حتى الا داومتوها، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه البنات. تنوضوا تشربوا زليفه من بعد ربع ساعه وتفطروا، ولا نص ساعه وعاد فطروا البنات. يعني السلام خوتي خواتاتي، كي درتو؟ لاباس مزيان شويه؟ نتمنى تكونوا على خير. كما شفتوا في العنوان نشارك معكم واحد الفيديو اللي رائع بصراحه. راه شنقول لكم، يعني كما كتشوفوا هذا الجو هذا، يعني بزاف الناس اللي مرضوا بالرواح والكحه، يعني كاين اللي دازت عليه بزاف البنات. داكشي علاش غنحط لكم هذا الفيديو نشاركو معكم. كما قلت لكم من قبل، اي حاجه تنديرها وتصدق لي زوينه غنشاركها مع خوتي. انا نبدا لكم بالوصفه الاولى البنات ديال الناس اللي كيكون فيهم الرواح والكحه البنات. نقول لكم شنو ديروا، يعني حاجه سهله وماهله البنات، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. كما قلت لكم تجيبوا 4 ديال الفصوص ديال الثوم، غتحكوهم وديروا الزيت على حسب، حيت حنا نديروا معلقه ملي غنجيو نعسو. الا كنتو يعني بزاف بيكم غديروا معلقه ولا جوج، اللي على حسب. غديروا القياس ديال الزيت ديالكم ملي تشربوا بالليل. غتحكوا داك الثومات وتخليو وديروا 4 المعالق ولا على حسب. انا المهم معلقه واحده غتشربوها بالليل. المهم تديروا هذاك الزيت على هذاك الثومه اللي حكينا، ونخليو واحد الساعه. من بعد هذاك الساعه من يجيو نعسوا البنات، غنهزوا هذاك الزيت اللي درناه مع الثوم وخليناه راقد ساعه البنات. تتصفيوه تشربوه، تجيو تنعسوا البنات، تتشربوا داك المعلقه وتتنعسوك بالليل البنات، يعني تتعراقوا زوين مده 3 ايام. تحسوا بالتحسن البنات، يعني ما تبقاوش يعني فيكم هذاك الرواح والكحه. تكون الوصفه الثانيه غنجيبوا الفول ديال البصاره البنات. الفول خلاص انا نوري لكم الفول ديال البصاره، ونجيبوه نجيبو 4 ولا نص كيلو على حسب. الا كنتي بوحدك ديري 4، دوز لك تقريبا 3 ايام حتى 4 ايام. غتجيبوا هذيك الرابعه تنقيوها تغسلوها، تديروا الماء وتخليوها طيب. وخلاص نتوما معايا مع الفيديو حتى الاخر، انا نشارك معكم كلشي البنات. خلاص خوتي خواتاتي، كما شفتوا انا بعد ما درت الفول ديالنا يطيب درتي 4 انا، يعني غنديرها بوحدي. ودرت الثومه كما كتشوفوا، درت واحد 6 ديال الحبات حتى 7 البنات ديال الحبات ديال الثوم. خلاص غيطيب لنا الفول، غنطحنوا اي طحانه ديروه ولا الشبكه وتبقى تفعصوه اللي يعجبكم البنات، اللي عندكم ديروه. وديروا طريقه ديال الملح، راه ما ديروا التوابل حتى حاجه، ما ديروا الثومه وطريقه الملح وصافي. حتى الزيت ما ديروش البنات. خلاص خوتي خواتاتي، بعد ما طحناها درتها في هاد الطاسه كما كتشوفوا. غنديرها في الثلاجه، يعني غنبدا حتى الصباح غنهز زليفه البنات، زليفه ديال البصاره قبل الفطور. نوض قبل الفطور غنهز مغرف ولا مغرف ونص ديال هذا وكنسخنو، ومن بعد تنشربو. من بعد البنات من بعد ربع ساعه ولا نص ساعه عاد نفطر. داوموها بالاقل تقريبا واحد سيمانه، ولا ما يعني ما عندكمش مشكل وخا تبقى تشربوها ديما كما كتشوفوا. بعد ما نط في الصباح يعني غندير مغرف ونص ديال البصاره نسخنها تقريبا زلافه تكون كبيره، تشربوها سخونه، ما ديروا فيها لا زيت لا توابل لا حتى حاجه البنات. الملحه من احسن ديروا لي طريقه، ما هي احسن ما ديروش الملحه، وانا درتي شويه البنات. خلاص نتمنى يعجبكم وكتخليوه في الثلاجه ديالكم البنات. خوتي خواتاتي، كما شفتوا بعد ما طابطنا البصاره ديالنا البنات تنوضوا في الصباح. بعد ما تنوضوا تغسلوا وجهكم، كديروا ديك البصاره تسخن زليفه، تديروا معلقه مغرف ونص البنات تسخنوها، ما ديروا فيها والو البنات. يعني ديروا طريقه الملحه والثوم، نص ضرس ديال الثوم، 4 ديال الفصوص ولا 5 الفصوص، وكطيبوها مع داك الرابعه. وفي الصباح كتسخنوها كتشربوها
يعني ما ديروا لا زيت لا حتى حاجه. البنات بصراحه زوينه، دوموها شحال ما بغيتو. البنات الصدر ديالكم تيتصفى. خواتاتي نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي شاركت معكم اليوم، يكون خفيف وظريف على قلوبكم. وكما كنقول لكم سمحوا لي بزاف، راه ما تنحط لكمش الفيديوهات الا تنكون مجرباهم وصادقه لي شي وصفه تنحطها لكم البنات، وتنقول لكم اللي كتكون اول مره دخلت القناه وعجبتها المحتوى ديالي نتمنى تضيف الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلكم الجديد البنات. وبسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.